تحياتي للجميع وأهلا وسهلا في أول درس لتعليم اللغة اللاتينية. معكم الدكتورة أحلام صبيحات. تابعوا معي في هذا الفيديو طريقة نطق الحروف اللاتينية. اللاتينية مثل العربية تطورت من اللاتينية الكلاسيكية القديمة إلى نسخ حديثة تختلف ببعض التفاصيل عن النسخة القديمة، وهذه النسخ تطورت عادة في العصور الوسطى. لذا فعدد الحروف القديمة 21 حرفاً، أضيف إلى النسخ الجديدة حرفان من اللغة اليونانية وهما حرف Y و Z في الإنجليزية. اللغة اللاتينية غير محكية اليوم في أي دولة في العالم، وهي لغة ميتة، وتستخدم في الكنائس الكاثوليكية اللاتينية للعبادة، ويستخدمها الباحثون في دراسة النصوص والمخطوطات المكتوبة بها. إذن نحن ندرس اللاتينية لنتعلم قراءتها وليس للكلام بها. في الصورتين مثال على كتابة لاتينية، الصورة على اليسار أقدم من الصورة على اليمين، وهي محفورة على قطع أثرية رومانية، ولم يعرف الرومان إلا الحروف الكبيرة، ولا يوجد فراغات بين الكلمات، لكن أحيانا كان يلجأ الرومان إلى وضع نقاط لمنع اللبس بين الكلمات. الصورة على اليمين من مخطوطة محفوظة في إحدى الكنائس. ولأنها لغة ميتة وغير محكية، درس العلماء كل اللغات اللاتينية واستخرجوا الأصوات المتشابهة بينها للوصول إلى لفظ اللاتينية الكلاسيكية. لفظ حروف اللاتينية كالتالي: A B K D E F G H I K L M N O P Q R S T U X Y زيتا. اللاتينية تكتب كما تلفظ وتلفظ كما تكتب، وإملاؤها سهل. ولعدم الخلط مع لغات أخرى عليك بلفظ الحروف الصامتة كما هي في القائمة. لاحظ مثلا أن حرف K يلفظ دائما K، وكذلك حرف G يلفظ دائما G. سأضع أمثلة هنا وأوضح حالات أخرى. حرف K مثل كلمة قيصر. حرف G مثل كلمة فوجيتيفوس. حرف E في المثال الأول إذا جاء في بداية الكلمة يأتي بعده حرف علة آخر مثل يم، يونو، لاكتاتوس. حرف E بكلمة يونو تم مدها إملائيا للأسفل، وهنا ظهر حرف J في اللغات وأصبحت جونو أو جون. حرف E في المثال الثاني يأتي بين حرفي علة ويلفظ مثل الحرف الساكن Y بالإنجليزية، هويوس، بيور. حرف Q يأتي بعده U إجباري ويلفظان كأنهما حرف واحد، كويس، إكوس. حرف S دائما يلفظ S، سيرفوس. حرف R يكون رنان في اللفظ، رومانوس، آرما. أما بالنسبة لحرف V فهناك جدل لغوي حول طريقة لفظه، فإما يلفظ V أو U أو W. سأقوم في الدروس عادة بلفظه V في الغالب. مثال على ذلك فيني، فيدي، فيكي، وهي أقصر خطبة بالتاريخ والتي ألقاها أحد قياصرة الرومان. هذه الأشكال الثلاثة مأخوذة عن الحروف اليونانية في، تشي وثي، لكن في اللاتينية تعامل كحرف واحد وهو ب، ك، ت. اللاتينية تشبه العربية بوجود حروف علة ممدودة طويلة مثل ألف، واو، ياء، وأصوات قصيرة مثل الفتحة والضمة والكسرة. ونميز الحروف الممدودة من القصيرة من خلال وضع ماكرون، وهي الشحطة فوق الحرف لمده. تابعوا الأمثلة. سأبدأ بالحرف القصير ثم الحرف الطويل. حرف A، بويلا، بويلا. E، دوكري، هابيري.
إي لودافيت لودافي. حرف أو نفتح فمنا قليلا في حالة الحرف القصير ونغلقه في حالة الحرف الطويل، وهذه حالة استثنائية. بامبيوس بومبا. حرف أو مانوس مانوس. حرف إيغرايك يلفظ أحيانا نقول تورانوس، بينما لا نجد مثال على هذا الحرف في حالة الحرف الطويل. وهذا الحرف يستعمل فقط في الكلمات المأخوذة عن اللغة اليونانية. في اللغة اللاتينية مثل كل اللغات اللاتينية حرفا علة متتابعان تسمى باللغات اللاتينية ديبتونغو. وأشهر الحروف المتتابعة في اللغة اللاتينية هي A مع A وتلفظ I فيلاي، A مع E وتلفظ A ديندي، O مع A أوي بوينا، A مع أو سيو، A مع أو أورم، أو مع إي هويك. هذه هي قواعد لفظ اللغة اللاتينية. شاكرة لاستماعكم وألقاكم في الفيديو القادم.